السلام عليكم البنات، اخباركم؟ بخير وما نتمنى تكونوا بخير على خير وباحوال طيبة ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. هذا الفيديو هذا بغيت نوريكم شنو توصلت من عند Google AdSense. المهم جاني الكود، بغيت نشارك معكم اشنو درت وصلني الكود وشنو المراحل اللي مريت فيهم. المهم اول حاجة البنات، باش توصلوا بالكود خاصكم ضروري من بعد ما تفعل لكم القناة وكتجمعوا 10 دولار اللي هي كتكون 100 درهم يمكن. المهم كديروا الاثبات ديال الهويه، من بعد ما كتسكانيو داك la carte nationale ديالكم او ال permis او جواز السفر. المهم كتكون وحده من هادو. بالاخص من الاحسن انه la carte nationale تكون مسكانيه مزيان. المهم كتديروا المهم اثبات الهويه. من بعد الحاجة الوحيدة اللي غنوصيكم بها مزيان مزيان اللي هي العنوان. العنوان في Google AdSense حاجة اللي مهمه. المهم بالنسبة للناس اللي عندهم العنوان مبدل على la carte، المهم انا غنوريكم الطريقة اشنو كديروا. بالنسبة اللي عندهم العنوان ديال la carte، يدخلوا العنوان ديال la carte، احسن حاجه. بالنسبة اللي عندهم مبدل، اول فاش غديري الاثبات ديال الهوية خاص يكون عندك العنوان ديال la carte. من بعد غادي تبدلو فاش غادي تقبل لك اثبات الهويه. فاش غتدوز من هذه المرحلة ديال اثبات الهوية غتبدل العنوان اللي عندك في la carte بالعنوان اللي ساكن فيه حاليا. هذه الخطوة مهمة جدا باش يوصلك الكود حتى للبلاصه فين ساكن، بلا ما تبدا تقلب عليه ولا. المهم غيوصلك حتى للبلاصه فين ساكن. انا هادشي اللي درت المرة الاولى، كان عندي المهم تحولنا من البلاصة اللي ساكنين فيها وجينا لهنايا. كنت دايرة العنوان ديال la carte، وانا في الاول ما رديتش البال، بدلت العنوان ديال la carte، درت البلاصة فين ساكنة ودرت لهم ارسال ديال اثبات الهويه، وانا ما رديتش البال بانه راه بقى عندي العنوان ديال ليها وما وصلنيش الكود. المهم دازت شي 20 يوم هكذاك او 21 يوم، حيت هو الا ما وصلكش على 21 يوم او شهر خاصك تعاود دير اثبات الهويه. هما كاين اللي كيقول لك غير 2 سيمانات، ولكن 21 يوم الا ما وصلكش عاود طلب الكود. صافي داز. المهم عاود فاش بغا نطلب الكود تاني ركزت مزيان على العنوان، بدلته، عاود كتبت ديال البلاصة اللي نيت ساكنة فيها انا، واخا كنت كتبته déjà ولكن ما تبدلش. المهم عاود بدلته، وملي قلبت في البلاصة فين غندير ارسال ديال طلب اعاده طلب ديال الكود، صافي بان لي ديك البلاصة تما كيعاود كتب لي فيها العنوان اللي نيت جاني في هاد البلاصة هادي. وصافي ملي طلعت ما كيعرفش غيوصلني ان شاء الله. المهم عاود طلبت الكود وصلني الحمد لله، راه هذا جاني. وصافي ما تعطلش بزاف، شي 15 يوم هكذاك وصلني الحمد لله. المهم غنوريكم كيفاش كنفتح، و même temps غنوريكم في التليفون كيفاش حتى تقديت العنوان وكيفاش في العنوان البلاصة غيبان لكم. الا كان عندكم تماك العنوان اللي ساكنين فيه حاليا طلع لكم في البلاصة اللي غترسلوا فيها ال AdSense، فراه كيكون عندكم فراه صحيح وغيوصلكم حتى البلاصة فين ساكنين. وبالنسبة اللي تعطل عليهم ما وصلوش، يسير يسول في ال code وال code postal. البنات شي حاجة اللي مهمة مهمة واكدوا عليها انها تاكدوا من ال code postal. اما بحثوا في التليفون في جوجل غيعطيكم الكود ديال ال postal ديال البلاصة اللي قريبه لكم، وإلا ما عرفتوش من الاحسن تسيروا وتسولوا. انايا درتو، المهم بحثت عليه في جوجل ودرتو وما تقش، ومشيت تاني عاود سولت في البوسطه وقال لي راه بصح راه هذاك هو ال code postal ديالنا. صافي وهو اللي دخلت وهو اللي وصلني. المهم انا حليته. المهم البنات كيتحل من هنايا ومن هنا ومن هنا، وردوا البال البنات مزيان ليعود تمشيو تشرقوا شي بلاصة. المهم راه هو هذا هكا كيبدا يوصلكم. المهم انا غندخل هذا الكود هذا ونوريكم. المهم غندخلو بهذا التليفون هذا، غنقرب الكاميرا باش نوريكم مزيان البنات. ونشرح لكم الطريقة كيفاش غادي ندخل. المهم البنات، راه هذه هي الواجهة ديال Google AdSense، هي هذه. هنا راه ما طالعش ليا هداكشي اللي عندي في ال AdSense، الارباح ديال ال AdSense. المهم انا غنوريكم منين. المهم هاد البلاصة هذه هي اللي كيبان لك فيها الارباح ديال ال AdSense. هنا راه نتوما كما شفتوا هنايا وصافي. المهم غنرجع للبلاصه ديال هنايا، انا غنكبر باش يبان لكم. المهم غنجي هنايا لهاد ال paiement او الدفعات. المهم كتضغطي هنا، المهم غتبركي هنا informations de paiement. المهم الثانية اللي تحت من الدفعات كتبركي عليها. المهم بالنسبة اللي بغى يبدل الكود ديال اللي بغى يبدل انا العنوان ديال البلاصة فين ساكن، المهم كيضغط على هاد البلاصة هادي. المهم البنات، انا رديت التليفون على شكل ordinateur. المهم راه من هاد البلاصة هادي كتبرك على هاد الموقع الالكتروني المخصص. المهم كتكون فيه واحد المربع كتبرك عليه باش كيرجع لك على شكل ال ordinateur. المهم كتبرك على هادي هنايا، حيت انايا كنحاول ندرج داكشي ديالي. المهم غتبرك هنايا، ومن هنا منين غتبدل العنوان، وانا غنوريكم البلاصة فين غيطلع لكم ديال الارسال ديال الكود. المهم راه هنايا فين غيطلع لكم. المهم من هنا منين غتبدلوه صافي. المهم من هاد البلاصة هادي. المهم انا غنرجع باش نوريكم. المهم غتدخلي لهاد vérification. المهم هنايا، المهم شي هاد البلاصة هادي البنات هي اللي بغيتكم تعرفوا. المهم لتحت فين ندرق صبعي تما كي الا طلع لك العنوان اللي ساكنة فيه هو اللي عندك في البلاصة فين هو اللي طلع لك هنايا، اذا راه غيوصلك الكود حتى الباب ديال الدار في البلاصة فين ساكنة. اما هنا الا طلع لك بقى كيطلع لك العنوان ديال la carte. هادشي بالنسبة للبنات اللي عندهم العنوان ديال la carte مختلف على العنوان ديال البلاصة اللي ساكنة فيه. المهم غيطلع لك هنا، الا طلع لك ديال العنوان ديال البلاصة اللي ساكنة فيه راه غيوصلك الكود حتى للبلاصه فين ساكنة. اما الا بقى كيطلع لك ديال la carte غير حاولي تبدلي عاوتاني غيطلع لك. المهم فاش غيطلع لك غديري هذيك renvoyer un code او طلب الكود. المهم هنا غديري من هنايا. المهم انا هنا غندخل الكود حيت وصلني، ونتمنى ان شاء الله كاع البنات يوصلوكم. والبنات بالنسبة المهم البنات انا عطاني terminé راه دخلت الكود. المهم البنات بالنسبة اللي احتاجت شي حاجة انا غنخلي لكم الرابط ديال الانستغرام ديالي، اللي بتسول على شي حاجة مرحبا، انا غنشرح لكم. وشكرا لكم بزاف، والا ما فهمتوش شي حاجة انا غنشرحها لكم حيت انا عارفه الطريقة ديال الشرح ديالي مسطيه شوية. المهم نتمنى المعلومة ديالي داكشي اللي استفدت نفيد به واحد اخر، وهادشي اللي كاين. وشكرا لكم بزاف البنات، وتسناوني في فيديو جديد ان شاء الله.